كلنا ساعة انتظر عزوز ولا جاء. كل اللي بالطيارة نزلوا وطلعوا وراحوا بيوتهم الا عزوز. يا ولد ذا شو يسوي فيها؟ هو بيجي ولا نمشي؟ لا والله ما نمشي. الله عطاه دقيقتين. شوف شوف. الله عطاه دقيقتين. يا عزوز اعجل يا عزوز. هذا هو. ارحب. هلا هلا. طيب. ارحب. اهلا وسهلا. ارحب. السلامة. هلا هلا. طيب. الله يسلمك. ارحب ارحب. هلا. هلا زول. هلا هلا. ارحب. السلامة. لا السلامة. طيب. مرحبا الله يسلمك. صح؟ كنا برا السعودية، منام سلمك الله الساعة 1، 5 الفجر الا احنا مفطرين ومحركين. لا لا لا. عيال ترى كلام هذا كلام مصور. بالله تذكروا كلامي هذا الظهر، بصورك يا ريال، بصورك من سبع نومه. طرحك. ها والله ها اشغلتني. ريال. اكثر واحد ينام ذا، واكثر واحد يزعجنا بالنوم ذا. على النوم. انا ما يمديك. والله مجيد عظيم. شباب. هذا يقروشنا، هذا اول واحد ينام يقوم. شباب لازم الواحد ينام الساعة 1، يقعد الساعة 5 الفجر وينام. لا شباب ما هي شباب. والمشكلة إذا عاتب حبيبي. يا هلا مرحبا. ارقد بالصاله. ارقد بالصاله، ارقد بالصاله. بالصاله بالصاله بالصاله. بالصاله الصاله. لا رسمي. ترى طبعا اعياد زايد لن تنتهي. السيارة وتقفلت وبعدين معك. اشوفك قلبت علي. اي والله اشوفك عليك. تغيرت. ولد ابو محمد. اشوفك تغيرت. محمد استلم الشيخ تقفلت القناة، واستلم امير الرحلة تقفلت السيارة. ماني امير ماني اميره ولا بيها. اخو العيال راحت عنك. ما عليه ما عليه. ايوه حي عينك حي عينك. اضغط. ارجع شوي فوق. ارجع شوي. ايوه حسب لعبه هذا مستانس. لا يمين هنا عشان يتحمس. ايوه ارجع كذا الحين. ايوه بس كمل. وناسه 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 وناسه. ما فتح والله ما فتح. صارت فرحه ما فتح. طلياني انت ايش صار يا ولد؟ الحظ وسط. ما تقوم طلياني بلا. رحلة عزوز الى الفضاء. ايوه بيسافر، هذه الخطة. يوصل صورة حلوة. هي ملزقة بظهره. اصبر. معك راح. ايوه ايش رايك؟ حطه فيه. خلاص حلو ماشي فخمة. جميل حلو جدا. يا عيال خذوني جوي بطل. احنا طحنا ببزرة يا اخوان. يا ورع اطلع عشان ناخذ السفرة الجاية. احنا تحسنا ان جبناه. ارجع وراك يا سوسو. ريان تبي جوالك؟ هاي خش ايش فيه انا شيء؟ يعني انقصنا بطارية. ايش فيه؟ ايوه هذا وشو؟ قوي. لا ما مقوى. هذا عطر. هذا لا شيء والله. وش عنده؟ هذا وش هذا الشعر؟ هذا تذكرتكم؟ خير خير خير، ما تستحي انت، ما تستحي. ما في عطرات غالية. عنده شيء كويس؟ ما في الا البطارية. في بال هذه وش؟ هذا وش؟ يلا بحال اول مرة يحجز بحياته يا عيال. ذكرى، شوف ذكرى مدى الحياة. يا اخوان والله من اول ما جاء عبد العزيز ومحمد احنا نبي ننام، وللحين ما نمنا، فصرفت نفسي بنام الحين، والعيال الحين قاعدين يحشون، الحسنات كلها طارت، لكن يا رب اني على الاقل قدرت الحق لو على اخر شيء من الحسنات. اروح انام. عيال بنام يا عيال. عيال بنام. ما مداني. اتكلم ما مداني. هاج مبعد عن الحش. صح.